بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم، صلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. سامحوني على la voix تاعي parce que راني مريضه شوية بحانه et tout. اليوم حنديروا مع بعضنا des crêpes salées ولا des crêpes crispy، يجيو بزاف بنان، يجيو هايلين هايلين. نروحو directement la pâte. La pâte شنو نحتاجو فيها؟ 4 بيض، 2 كيسان تاع حليب، نص مغرفه صغيرة تاع ملح، نص مغرفه صغيرة تاع فلفل كحل، ونص كاس تاع زيت، وزوج كيسان تاع فرينه. راح نديرو كامل les ingrédients تاعنا في l'hachoir كيما راكم تشوفوا، ولا في الروبو ولا، وتميكسيوهم حتى تحصلوا على عجينه تكون liquide. هنا نجيو directement نطيبو les crêpes تاعنا. حطيت ال crêpière تسخن، دهنتها بشوية زيت ونطيبوهم عادي facilement، يعني كيما نطيبو les crêpes normal. المقطع اللي كنت نطيب فيه كان راح لي supprima normal. بعد ما طيبتهم جيت نوجد la farce تاعي. سخنت شوية زيت، درت بصله كنت رابيتها، و le poulet تاعي قطعتو des petits morceaux كيما راكم تشوفوا، قليتهم شوية. نجي ندير لهم les épices كيما تحبوا. انا درت ملح، فلفل كحل، شوية فلفل احمر، ثوم، شوية تاع الكوري، طماطم concentrée، ونحركوهم حتى توجد لنا la farce تاعنا. هاوليكم les crêpes تاعي كيفاش جاو بزاف هايلين، ما تقطعوا لي ما لصقوا لي في ال crêpière ما والو، راهم جاو يعني على حبه جاو يسخفوا. هنا حطيت les crêpes قطعتها بهذا الشكل، يعني في côté واحد. هنا قسمتها على 4 morceaux. جهة درت فيها ثوميه، صوص ثوميه، حنخليكم الرابط تاعها في صندوق الوصف، بارطاجيتها معكم plusieurs fois. درت لها شوية gruyère، شوية موتزاريلا. ال côté الاخر درت des frites، هنا درت le poulet اللي كنا طيبناه، والجهة الاخرى كنت قطعت بصله وطماطم كيما راكم تشوفوا، حطيتهم ومن بعد نطبقوهم عادي، يعني واحدة فوق واحدة حتى نشكلوا ساندويتش هكذا يكون شكل مثلث. هنا راني كنت كملتهم كامل، نروح نرمدهم في البيض ومن بعد la chapelure ونقليهم بهذا الشكل كيما راكم تشوفوا. راح نتحصلوا على des crêpes crispy جو بزاف مقرمشين من برا، طريين من الداخل، والبنه ما نحكي لكمش، يعني حتى نجربوها نتوما تخلوا لي رايكم في les commentaires. هنا وصلنا لنهاية la vidéo، نتمنى تكون عجبتكم la recette وتخلوا لي j'aime وبارطاجيو لي la vidéo، خلوا لي رايكم في les commentaires. وهنا ما بقى غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم. السلام عليكم، الى الملتقى ان شاء الله في فيديو جديدة.